أستغفر الله
البرية والهدي إنك على كل شيء قدير. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. सफेद मुसलमानी में रहने चाहिए। तमाम जगहों को पूर्ण फरमाने के बाद, दरगाहों को पूर्ण फरमाने के बाद जो अहबाब रास्तों में सब बना रहे हैं तो मस्जिद की सब की मुनासबत से सबको सीधा करें। आगे जगह बनती जा रही है, जल्दी जल्दी आ जाए ताकि फिर काम हो। जगह ना हो तो मस्जिद की छत पे चले जाए। सफों के दरमियान से होते हुए मस्जिद की छत पे चले जाए, मीनारों से रास्ता है। الذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى
الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله أستغفر الله اللهم أنت الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين والحمد لله رب العالمين والحمد لله رب العالمين نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك ومنجيات أمرك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم الله